بغيت نعمر الدار وما لقيتش احسن من بنت بلادي، وجبت ثلاثة العيالات، الصحراوية والشلحه والعروبيه. اول حاجة بغيت نعرف عليهم حنات يديهم، اشنو كيصاوبوا من هذوك اليدين. الصحراوية صوبات ليا طاجين باللحم الجمل، العروبية صوبات ليا طاجين باللحم ديال الغنمي، والشلحه صوبات لي واحد الطاجين ديال الحوت. وقفوا ثلاثة قدامي وكل وحده حطات الطاجين ديالها، غادي ندوقهم كاملين. يا سلام، صراحة في الطياب ما عندي ما نقول، وماشي غير حداقه هي اللي خاصاني، كاينين شي حوايج اخرين اللي اهم، لهذا غادي نعاود نجربهم هاد المرة، ولكن بلا ما نقول لهم والو. لهذا الشيء غنقول لهم سيروا ارتاحوا، ما كاين والو هاد الساعة حتى المرة اخرى وغادي نقول لكم اشنو كاين. غد ليه كان نهار زوين ومشمش، غادي يجي واحد الطلاب وغادي يدق في الباب وكيطلب الصداقة، غادا تحل ليه العروبية، غتدخل وغتجيب ليه شي ماكله وغتعطيها ليه. والغد لي عاوتاني غادي يرجع وغادي يدق في الباب، صدقه على الله.